السلام عليكم مشاهدينا الكرام، بخير لاباس مزيان هانيا كلشي بخير، احوال طيبه. Hola amigos، todo bien، todo bien، كلشي مزيان كلشي مزيان. واحد الجولة خفيفة في مدينة الريوش. رمضان كريم، دخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله باش ما تمنيتو ان شاء الله. حنا في وسط المدينة بمدينة الريوش، اجواء رمضانيه شاهدوا معنا، نوريكم الاجواء الرمضانية. بالنسبة للنصارى عندهم عادي normal، كل واحد كيتبع الديانة ديالو، هما كيتبعوا الديانة ديالهم، ما عارفه لا رمضان لا والو. الحمد لله، الحمد لله على نعمه الاسلام، الحمد لله كلشي صايم. المغاربة تبارك الله كلشي صايم. شوفوا معايا المغاربة قلالين، ما كاينينش كاع تقريبا، الناس صايمين اليوم الحد، الناس جالسين في ديورهم. اصلا القهاوي لا المغاربة كلشي ساد، هما هنايا كي عندهم عادي عادي، الناس هنايا عادي normal، كيف بحال هاد الايام العادية، ماشي بحالنا حنايا. حنايا المهم كل واحد كيتبع الديانة ديالو. شوفوا معنا نصارى كلشي عندهم عادي، واكلا شاربا فاطرا. الناس تبارك الله المغاربة تبارك الله عليهم، كل واحد كيتبع الديانة ديالهم. انا كنت درت واحد الفيديو قبل من هذا، ولكن ما وقع شي مشكل فيه، ما صدقش وصدق وحيدته. المهم نحاول، كاين واحد المغربية خصني نحيد ما نوريهاش، كنحاول المغاربة باش ما نوريهمش كاملين، المغاربة ما خصهمش يبانوا عندي في القناة. نتوما عارفين المشاكل، لان ما خصنيش نواجه المشاكل مع المغربيات ديالنا. تحية للناس ديال المغرب، تحية للناس هنايا المغاربة لهنايا. المهم رمضان كريم كيدوز مزيان تبارك الله، هنايا كلشي تبارك الله، الناس هنايا المغاربة تبارك الله دايرين كلشي داير، كيلبسوا العباية كيلبسوا الجلالب، المهم كلشي داير الفولارات، كاين التقاليد ديالنا مزيانه هنايا تبارك الله، الناس صايمين. المهم كل واحد كيتبع كما قلت الديانة ديالهم. هنا نوريكم شوية، نتسكو شوية على رمضان، نوريكم هاد التراكتور هادي. شوفوا تبارك الله هاد ال train، هادي ال train. المهم حبست هنايا قال في 1900 وقالوا جوج ولا ثلاثة. المهم هاد ال train هادي في وسط المدينة ال train. شوفوا مزيان مع ال train، ها هو ال train هنايا واقفة. هادي بحال عندهم شي اثار عمرانيه هنايا في هاد البلاصة هادي في وسط المدينة. شوفوا معنا اجواء رمضانيه هنا في مدينة الريوش. الناس هنا عندهم عادي، كياكلوا عادي، كيشربوا قهوة حاشاكم، كيشربوا الشراب، المهم عندهم normal. حنايا لا، حنايا كل واحد كيتبع الديانة ديالو. المهم مشاهدينا الكرام، ياك مزيان هانيين كلشي بخير. قلت لكم درت واحد الفيديو البارح لا واحد الجولة هنايا رمضانيه في مدينة الريوش، ساعة وقع واحد المشكل في الفيديو وصدقت حيدته مرة من القناة. هو الفيديو زوين طلع مزيان، الناس عجبهم الفيديو، بقاو كيبارطاجيو وداكشي، ولكن ما كتبش وليت حيدته، واحد وقع شي حاجة فيه. دابا المشكلة كيوقع لي في الفيديوهات مشاهدينا الكرام، بحال دابا كنت كنصور كيدوز شي واحد دار شي موسيقى ولا شي حاجة كطلع لي في الفيديو، خصني نضطر نحيد الفيديو، كيعطوني reclamación derecho، reclamación derecho، خصني نحيد هذاك الفيديو، خصني نحيدو من القناة، حيت كيعطوك انذار، فهمتي؟ بحال دابا غير الموسيقى او كنت كنصور شي حاجة في السوق، بحال دابا الكاميرا كتشد لي واحد التيكيه، اما زارا ولا نايكا ولا اديداس ولا شي حاجة، خصني نضطر نحيد هذاك الفيديو، خصني نضطر نحيدوها مشاهدينا الكرام، نحيد الفيديو. علاش كيعطوني تماره؟ حيت الفيديو راه فيه تماره مشاهدينا الكرام، فيه تماره بزاف بزاف، ما عرفتش اليوتيوب راه قاصح، فيه تماره، كتصايبيه كتمونطيه كتقاديه كديري كلشي، وفي الاخر لما كان فيه شي حاجة كيعطيوك كرامات كتحيدي. هانتوما مشاهدينا الكرام هما عندهم عادي normal، هانتوما ال restaurant ديالهم حالا كلشي حال هنا كياكلوا عندهم normal. شوفوا معايا normal، الناس هنا كياكلوا ماشي بحالنا تبارك الله. حنايا المحلات ديال المغاربة كلشي ساد دابا، كلشي ساد، خصوصا حال عمرين المهم القهاوي وكلشي، كلشي كيسد اليوم، اليوم الحد كلشي كيسد. واصلا رمضان الكريم الناس هنا المغاربة ديالنا كيسدوا في رمضان، كيسدوا في رمضان بحال المغرب نيشان، القهاوي كلشي ساد، كيفتحوا حتى العشية مور المغرب، مع كاين اللي كيمشي يصلي التراويح، كاين اللي كيبقى كيمشي للقهوة، كل واحد شنو كيدير. دابا حاليا عا الحوانت ديال الخضرة وحاليا هذوك التيندات هما اللي كيحلوا اليوم بالنهار. هما عندهم normal، اول بحال الناس كياكلوا عندهم عادي، ماشي بحالنا. ورمضان كريم ودخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. المهم الناس هنا تبارك الله كلشي كيصلي. عندنا المساجد هنا، عندنا مسجد السنة الكبير هنا بمدينة الريوش، مسجد كبير هنا في المدينه، كلشي كيصلي فيه كيصليو الناس اوقات الصلاة كاملة كيصليوها فيه. مسجد كبير تبارك الله، كيقراو فيه الدراري السبت والحد، كلشي كيمشي يخرج يقرا. الدراري كيقراو هنايا نهار السبت والحد كيقراو. المهم كيقراو التربية الاسلاميه، كيقراو، كيعلموهم الحروف، كيقراو القران، كيحفظوهم القران. 60. كيتعرفوا على الدين ديالنا، الدين الاسلامي. المهم كيقريوهم هنايا تبارك الله في الجامع. كاينه شي جمعيات هنايا، كاينه نقول لك واحد شي جوج جوامع اخرين. المهم كاينه مجموع، كاين ثلاثة الجوامع هنا في هذه المدينه، تا هما تبارك الله كيقراو فيهم، كيقراو النساء، كيقراو قران، كيقراو الدراري الصغار، كلشي. هنا كاين الجمعيه، منها جامع منها جمعيه، كيقراو فيها نهار الحد ونهار السبت. ها هو الخضار المغربي، الخضرة حال. نريد واحد الجولة جميله. المهم اجواء رمضانيه هنايا في مدينة الريوش. الاغلبية المغاربة ما كاينينش، ما خارجينش. علاش درت هذه الجولة صباحية؟ باش ما نشدش المغاربه، ما كنبغيش نشد المغاربه. تحياتي الناس المغاربة دياولي، انا كنحاول ما نبغيش نشد حتى شي وحده باش ما تبانش في اليوتيوب. انا عارفه المغاربة ما خصهمش يبانوا في اليوتيوب. المراة كلها احسن العون، المراة ما خصهاش تبان باش يشوفها عائلتها، يشوفها راجلها، يشوفها كلشي. كنحاول لو بانت لي شي مغربية من البعيد كنهبط الكاميرا، اما هما النصارى عادي ماشي مشكل، لكن المغاربة كنحاول ما نوريهمش في الكاميرا. الشيء اللي كاين مشاهدينا الكرام. وتوحشنا المغرب بزاف، توحشنا الوالده، توحشنا العائله، التجمع مع العائلة في رمضان. المهم كنجمعوا كنمشي بحال دابا شي واحد كيمشي عند والديه وداك الشيء في العشية ملي كيسالى التراويح، بنادم كيجمع شوية. هنا لا، هنا كل واحد صافي بنادم فطر مشى يصلي في الجامع، مشى. خصوصا دابا المراة، كاين المراة كتمشي تصلي، العيالات كيصليو التراويح تبارك الله، كيصليو التراويح في الجامع. المهم المراة كتكون عندها تبارك الله سميتو، هانتوما شوفوا معنا، ها هما حالا كياكلوا. كتكون المراة تبارك الله عندها الوليدات كبارين، كتمشي تصلي، كتصلي في الجامع، تصلي التراويح. او المراة كبيرة كتصلي، والمراة مسكينه كتكون عندها الدراري الصغار وكلشي، ما عندها كدير، ما عندها عاد ما تخلي الوليدات، كضطر تصلي في الدار. هادشي اللي كاين مشاهدينا الكرام. توحشنا الوالده، توحشها مسكينه، الا توحشها بزاف مسكينه الوالده، الله الا توحشناها بالله مسكينه الوالده. قلت لك كنت كنعطي، المهم كنت كنصايب الصفوف، الزميته، كنت كنتهلا فيها مسكينه، كل عام كنت كنصايب لها الزميته. وهذا العام المهم هادي ملي جيت لاسبانيا ما كتبش، مبقيتش نصايب ليها. ها هو خضار تبارك الله مغربي، شوفوا معنا الخضره، كلشي كاينه خضره، خضار مغربي هنايا، ها الخضرة على رمضان. قلت لكم هما كنت كنصايب لها مسكينه كل عام الصال ديالها ونعطيه ليها، حيت عندها انا اللي بنت في وسط الدراري. ايوا الحمد لله ماشي مشكل. هي مسكينه dépanner راسها وصافي بحال المغربيه. نشوفوا المغاربه، انا ما حتى وحده ما تبان في الكاميرا، نتوما شفتوا. قلت لك مسكينه الوالدة مسكينه، قلت لك كنا كنصايبوا لها الصفوف، الصال ديال الصفوف ديالها كل عام، ولكن الحمد لله كنت كنوجد لها السطل ديال الصفوف ديالها. دابا ما بقيناش مسكينه كنديروا لها حتى شي حاجه. كنتمنى ربي يسهل ونتفكروا والدينا ووالد من هذا المنبر، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار مسكين الوالد. قلت لك المهم مشاهدينا الكرام، هذه جولة رمضانيه، وسمحوا لي رانا كنبقى نهضر، انا بعض المرة كنبقى مع رمضان كنعطاش وكشي، حسب انني عندي الوليه الصغيور. والله الا كنت العام اللي فات مشاهدينا الكرام كنت كنصوم، والله الا رمضان كامل صمتو تقريبا. مشاهدينا الكرام العام اللي فات صمت رمضان كامل، كنت حامله، وربي كيعطيك الصبر، ربي كيعاونك، وصمتو كامل مشاهدينا الكرام. والله الا صمتو كامل رمضان الكريم بالصبر. دابا الحمد لله ثاني مع انا كنرضع الوليد، الحمد لله كنصوم رمضان. رمضان ديالنا هو الاول، هو الاول رمضان، بقى مع سميتو مع الرضاعة شوية قاصح، ولكن كنصوم. هانتي تبارك الله، هانتي كندوز حتى العشية، علاش تشمي شوية ديال الريحة ديال الحريره، شوية ديال الريحة ديال. ديال القزبر والمعدنوس والكرافس وهاد الحيله. الحمد لله المغاربة ديالنا هنايا كلشي بحال في المغرب نيشان، كلشي كيدير طبله او المائدة مغربية فيها الشباكيه، فيها السفوف، فيها الزميته. ملي قرب رمضان تبارك الله كلشي كيدير السفوف، كلشي كيدير الزميته، كلشي كيجري باش يوجد رمضان، كلشي كيدير البريوات، كلشي كيدير البيتزا، كلشي كيدير كلشي طابله. اي واحد مغربي هنا كتدخلي عنده مع المغرب عصيبي الطابله عامرة عامرة تبارك الله، فيها كل شيء، فيها كل شيء معمر، داكشي ديال المغرب ديالنا والحمد لله نعمه الاسلام. المهم قلت لكم على حساب رمضان ربي كيعاون كيعطيك الصبر. هنا على حساب قلت الرضاعة وعلى حساب هنا النصارى كتشوفيهم كياكلوا راه عادي، كل واحد كيتبع الديانة الاسلامية الديانة ديالو. هما بحال دابا هما حنا كتجيك شوية شوية بنادم انت صايمه وبنادم راه جالس كيدير كيحتكم كيكمي ولا المراة كتشرب هنايا الشراب عندهم عادي، الشراب كيشربوا الشراب في الصباح، في الغداء، في الظهور، كلشي، في العشية كيفطروا به. والله الا كنشوفهم كيفطروا به بالله، شحال من واحد كنشوف في الصباح كون دايزاك كنشوفهم جالسين كيفطروا به. هما النصارى عندهم normal، ايوا كل واحد كيتبع الديانة ديالو صافي. المهم اجواء رمضانيه في مدينة الريوش، حنا رحنا الصهد والحرارة، والله الا فمي راه نشف، ولكن خصني المشاهدين الكرام نوريكم اجواء رمضانيه هنايا. علاش خرجت في هذا الوقت هذا؟ على حساب انني من باش من اغلبية المغاربة ديالنا كيخرجوا في الصباح يتسخروا او كيخرجوا في العشية باش كيتقداو. هانتوما الريسورات عاديين هما كيفطروا كياكلوا normal عادي. قلت لكم كنخرج هذا الوقت هذا باش ما نشد حتى شي واحد، نشد شي واحد مغربي ولا شي واحد المهم مغربي او مغربية او المهم ما نشد حتى شي واحد في الكاميرا. كنحاول نبعد من المغاربة باش ما نديرش، باش ما يوقعش المشاكل بيني وبينهم. وتحياتي حالة ما انني شي وحده دازت لي شي لقيطه كنحاول نحيدها ولا ما كنعيا ما ندير، ولكن بعض المرة الا يتشدد لي كنضطر نحيد الفيديو كاع، لكن ماشي مشكل. مشاهدينا الكرام ياك مزيانين ياك هانيين ياك كلشي بخير، نتمنى كلشي يكون على خير ان شاء الله يا ربي. ياك tout bien tout bien، كلشي مزيان كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. والله الا الجد راه ناقص شوية مشاهدينا الكرام مع الصيام والحرارة. دابا انا خارجه ما ديك نقول لك الوحدة، نقول لك بحال هكا قال الوحدة، دابا الوحدة وزيادة 2:30، المهم 1:30 ولا 2. انا خارجه دابا على حسب انني خصني ندير الفيديو. مشاهدينا الكرام واحد الجولة في مدينة الريوش، مدينة زوينة تبارك الله، عامرة بالمغاربه تبارك الله، مدينة فنه. حنا غنجي واحد ال parking هنايا نتسرح شوية، هو ال parking زويون هذا وفيه الويفي وكلشي، ها هو ال parking زوين. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام parking زوين هنا، اللي بغى شي واحد يتكونيكطا يجي لهنا في هذا ال parking هذا في وسط المدينة هذا. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام، شوفوا هاد الحميمات نعطيهم شوية ديال الماكلة. هاد الحمام ها هما، نعطيو شوية الماكلة هاد الحمام ها هما، هما يجيو عندي هاد الحميمات نعطيهم شوية ياكلوا، نعطيهم شوية واحد القيطاس. كل مرة كنجي لهنا كنعطيهم شوية القيطاس. ها هما الحميمات، ها هما جايين عندي الحمام نعطيهم شوية القيطه. زيدوا زيدوا ما تخافوش ما نضربكم لا والو، زيدوا زيدوا تاكلوا زيدوا تاكلوا. المهم هاد الحميمات عندي معاهم واحد القصة والله العظيم. المهم في الاول باش جيت من المغرب والله الا تبارك الله الحمام هنا هو كيدور الحمام تبارك الله، فيما مشيتي كتصيبو والله العظيم. واش شديت واحد الحمامة واحد المرة، شديت حمامه وشديتها وغاده بها حيره بها وشادها وكرا وغاده بها. شنو عندي لمن عنديها لصاحبتي في المدرسة، عندها الولد ديالها، عطيتها لها قلت لها السلام عليكم، هذيك راه صاحبتي كشي، قلت لها كي هذه هاد الحمامة عطيها لولدك، عطيها لولدك يربيها. شوفوا العقلية ديالي، جايبه العقل من العقلية ديالي. جيت من المغرب سحابني هنا كان الحمام كيتربى، لا الحمام كيترباش هنايا، الحمام عندهم كلشي حرية، عندهم الحرية كيلعب كيتسارى. المهم الحمام في الزنقة ماشي في الدار، كيربيوش الحمام هنايا. الحمام كيديروا عايش برا libre. المهم كيشدوه ما لا والو. الحمام فيما مشيتي كتصيب الحمام. شوفوا تبارك الله، كولوا كولوا، ما تخافوش، ها كولوا، ها بالصحة والراحه. خذوا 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 قيط، ها كولوا كولوا كولوا. هذه القيطه كانت عندي للوليد الصغير، كنعطيها له، كنعطيه القيطات، هي كانت عندي في ال sac، لو بغيت نوكلهم شويه. وقلت لكم القصة ديال الحمام، والله العظيم. طيب ديت السيدة مسكينه الحمام، قلت لها هاكي الحمامة خبيها، عطيها لولدك يربيها. وشوف العقلية ديالي بقات كتموت عليا بالضحك. ودابا ولات عندنا قصة ديال الحمامه. كتقول لي عقلتي نهار اللي جيتي من المغرب جبتي لي الحمامه؟ قلت لها والله العظيم. قلت لها جبت لك، شديتها الحمامه، قلت لها كديها لولدك تربي. قالت لي لا، راه ممنوع حنا الحمام تشديه وتشديه تربيه في الدار. قالت لي خرجي، لا رخيها رخيها. وعاد رخيتها والله العظيم. فيما كانت تلاقيها كتقول لي وعقلتي الحمامه؟ نقول لها عقلتي الحمامه، وهو الحمام. يلا شكرا مشاهدينا الكرام، شكرا لكم بزاف، دعمونا، ديروا لنا like، partager. ومهم واحد الجولة خفيفة وواحد دردشة معكم شوية في مدينة الريوش. وبسلام عليكم ونهاركم مبروك مسعود. وكنشم ريحه الحيرة. نتوما كل تقريبا عمارة او جوج عمارات فيهم دار مغربيه، تبارك الله. مغاربة تبارك الله راهم دابا بداو ينصبوا الحيره، ريحه الكرافس بدات تعطي. بسلام عليكم ونهاركم مبروك مسعود. بهاد الحميمات غنختم لكم، ودعمونا وديروا like، partager. وبسلام عليكم مشاهدينا الكرام.